بعض الأحيان يكون المريض عنده شخير ولكن عنده انحراف في الحاجز الأنفي وبساعده، أو في ترهل في سقف الحلق وبسوي له عملية وبساعده. لما ما ألاقي شيء، ما في انحراف وديته بخاخات الأنف وما في عملية أقدر أساعده فيها، هل في حل للشخير؟ إذا التدخل الجراحي غير متواجد أو ما في تدخل جراحي ينفع أصلا يتسوي، جهاز ضغط الهواء حيحل مشكلة الشخير. إيش فكرته هو جهاز ضغط الهواء؟ أنت تعتبر إنه قدامك باب وراء هواء شديد أو ريح شديدة، هتلاقي صعوبة في إقفاله، صح؟ هذا اللي بيسوي جهاز ضغط الهواء. يضخ الهواء. يكون يا عن طريق الأنف أو الأنف والفم، قناع مشبوك في جهاز ما يدفع أكسجين، ما في أكسجين في الموضوع، كل الشغل إنه هو يدفع هواء بضغط عالي، فلما الهواء ضغطه عالي شديد يفتح مجرى الهواء ما يخليه يقفل، لأنه الشخير يصير لما يعدي الهواء في منطقة أضيق منطق مع اهتزازات حقت العضلات المرتخية، هذه يبدأ يطلع صوت الشخير.